طبعا. ليش اختاريت البرنس؟ ماجد انا احب الاحساس، احب اغاني اللي بيها احساس اكثر. ماجد قمة الاحساس، قمة الاحساس طبعا. الفنان ماجد المهندس قمة الاحساس، وصراحة اغاني حلوة حلوة. وياما انا اغني اغاني ماجد، وياما اغنيها بحفلات وحتى بالبث، يعني يطلبوها مني كل يوم كل يوم كل يوم. اي واقول لك الاغنية المفضلة اللي يطلبوها مني، اي انا بلياك، يطلبوها مني هواية. حلو. وحتى انا حنيت والله وحشني موت، ما نسينا، يعني كثير من اغاني. الفنان هناك في اقليم كردستان معروف، فنان الكردي ميرا علي، انت نجم كبير هنا في الاقليم، ويسمع ماجد المهندس ويحب البرنس وحافظ اغاني، هذا الشيء يفرحنا احنا. انا جدا احب صوته، ومن هسه مو هسه، يعني من اول البوم اللي طلع 2007 اللي غنى. توجه رسالة لماجد المهندس بالكردي، خليني اترجمها.